سؤال 3B. Passer au journal toutes les écritures de régularisation relatives au titre de participation. Donc, من بعد ما درنا l'état ديال les titres de participation. Donc, كيف كتلاحظوا هنايا كانوا عندنا بالنسبة لي deux types ديال les titres, que ce soit cédé ou conservé, كانت عندنا une reprise. Donc, là جمعنا les deux montants 1600. غتكون عندنا une reprise ديال 1600 وغنديروا l'écriture ديال la session, pardon, ديال la reprise. دائما في l'écriture ديال la reprise on débite le compte ديال la provision اللي هو 29 و 51 29 و 51 provision pour dépréciation des titres de participation, et on crédite un compte ديال la reprise اللي هو في هذه الحالة 73 92 بالمونطون ديال 1600. donc هذه عندي reprise sur provision pour dépréciation des titres de participation. ننتقلوا للسؤال يعني اللي موراه 5. عندنا A. Calculer la provision sur la créance du client Mimoun. Donc, غادي نرجعوا للمعطيات اللي متعلقة بهاد لي créances client. Donc, إلا رجعنا هنايا donc عندنا état des créances client TVA au taux de 20%. Donc, كيف كتلاحظوا معايا هنايا donc بالنسبة للكليون ميمون donc عندي كنلاحظ بأن عندي لا créance ديالو 1er janvier 2017, عندي لو règlement ديال 2017, عندي لا provision ديالو في 2016 وعندي une observation في 2017 كتقول لي prévoir une provision de 40% de la créance, de 40% de la créance. Donc هنا c'est un ajustement de la provision puisque هو déjà كان un client de taux litigieux. الدليل هو أن عنده une provision في 2016. Donc automatiquement غادي نحاول نحسب له la nouvelle provision ونقارنها مع la provision ديال 2016. Donc إلا رجعت هنايا les réponses ديالي donc concernant le client Mimoun. Donc نرجع للكليون ميمون. Pardon. Donc, client Mimoun. Voilà. Donc نرجعو ل 17 ديال الكليون ميمون. دونك إلا رجعنا لهاد لا بروفيزيون هادي نحسبوها بهاد الطريقة هادي. دونك عندي كناخد لا كريونس اللي عندي في لو 1er جونفي 2017 اللي عندي هي 16200. دونك إلا رجعت لهنايا للإيطا باش نتأكد كنلقى إفكتيفمون 16200. كنقص منها لو ريغلومون اللي هو 3600 وكنقسم على 1.2 وغنضرب في لو طو الجديد ديال لا ديبريسياسيون اللي هو 40%. داكوغ دونك عندي 16200 ناقص 3600 مقسوم على 1.2 مضروبة في 40%. بيان سور هادشي اللي بين قوسين ولا بين معقوفتين هو لا كريونس ولا لو سولد اور تاكس. سي لو سولد دو لا كريونس اور تاكس. دونك عندي 4200 إلا قارنتها بلا بروفيزيون ديال 6075 دونك غادي يكون عندي دونك بيان سور عندي لا بروفيزيون ديال 2017 غتكون عندي صغر من لا بروفيزيون ديال 2016 وبالتالي غتكون عندي اون ريبريز بلا ديفيرونس اللي هي 1875. دونك فوالا هذا فيما يتعلق بالكليون ميمون. دونك ننتقلوا للأسئلة اللي موراه. دونك السؤال اللي موراه عندنا هو باردون كالكولي السميح دونك كنا تجاوزنا السؤال رقم 4. معليش غادي نرجعوا له اللي متعلق بلا فارياسيون دو ستوك غادي نرجعوا له. دونك déterminer et nommer l'ajustement de cette provision. دونك رحنا شفنا لاجستمون ديالها قلنا une reprise.
passer au journal toutes les écritures de régularisation relatives aux créances clients. Donc غنشوفوا غير le client, le deuxième client اللي هو هنا عندنا في الطابلو اللي هو رحو. بالنسبة لرحو ما عندوش بروفيزيون في 2016 يعني سي ان كليون نورمال إلى حدود 2016. 2017 تحول لان كليون انسولفابل مباشرة. دونك هنا بيان سور في هذا الباساج هذا من نورمال انسولفابل غيعطينا اون بيرت. غيعطينا اون بيرت ولا بيرت هنا غادي تسجل في لو كونت 65. علاش؟ لأن هنا ماشي دو تو، ماشي من دو تو الانسولفابل وإنما من نورمال انسولفابل. دونك سي اون شوز اللي هي نون كورونت اكسبسيونيل. دونك غادي نمشيو ونسجلو هاد لي زيليمون دونك اللي متعلقين بهاد لو كليون رحو. دونك بالنسبه لينا لي زيكريتور نسجلو ليكريتور الاولى دونك ديال لا ريبريز هادي متعلقه بميمون. كنديبيتيو 39 42 ونكريديتيو 71 96 الكونت ديال ريبريز. فيما يتعلق بالكليون رحو، الكليون رحو قلنا عندنا معاه اون بيرت. دونك لاحظوا معايا استعملنا لو كونت 65 85. دابا هاد لو مونطون ديال 45000 ما هو الا لا كريونس تي تي سي مقسوم على 1.2، لان رابليفو بان لي بير دائما كيكونوا اور تاكس، لان لونتربريز نو بو با سوبير لا بير ديال التيفيا لان هي مجرد وسيط فيما يتعلق بالتيفيا. دونك غادي نديبيتيو لو مونطون ديال التيفيا فاكتوري، لان هاد المساله جايه من بيان سور من لا فونت. العلاقه اللي كتربط هاد الكليون هذا مع لونتربريز هي العلاقه ديال الفونت. دونك 44 55 تيفيا فاكتوري. دونك بيان سور كناخدو 20% لو طو وكنضربوها في 45000 غتعطينا 9000 وغنسولديو الكونت كليون لا كريونس لان كانت نورمال، كان كليون نورمال. دونك ما عندناش الحق نخدمو 34 24 انما 34 21. دونك فوالا هذا فيما يتعلق بالكليون رحو. غنتوقفوا الى الفيديو السابق.